السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ازيكم يا باشمهندسين؟ عاملين ايه؟ الاخبار؟ رب تكونوا بخير. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ان شاء الله في الفيديو بتاع النهاردة هنتكلم عن معلومة جديدة، وهي بتقول معدل انتاج النجار والمساعد بتاعه في بند السوليد سلاب. يعني لو عندي نجار والمساعد بتاعه هيشتغلوا سوليد سلاب، يقدروا ينتجوا لي قد ايه في اليوم؟ قالك معدل انتاج النجار والمساعد بتاعه في بند السوليد سلاب 3 متر مكعب في اليوم. يبقى معدل انتاج النجار والمساعد بتاعه في بند السوليد سلاب 3 متر مكعب في اليوم. بكده نكون خلصنا الفيديو. اتمنى يكون الفيديو عجبكم. لو شايف ان القناة بتقدم لك محتوى مفيد، اعمل لايك للفيديو واشترك في القناة وفعل زر الجرس عشان يوصلك اشعار بكل جديد. اعمل لايك وشير للفيديو عشان يوصل لكل الناس. تابعنا على صفحة الفيسبوك، ولو محتاج نسخة من كتاب بروفيشنال انجينير اللي بننزل منه المعلومات دي، سيب كومنت على الفيديو او ابعت لنا رسالة على صفحة الفيسبوك. وشكرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.